من زمان قوي. هي الصبيه اللي نهر من الكساحه بورده خضراء ومرمريه، عشق لعيون الصبر والعشاغيه، ومجاهد فارس النجوى وطار بشواء عتيه الفيد غرقان عار. خلقتها نار وانهار عتيه. كان ضميره يتعب، كان ضميره انه يخضر، كان هيقدر بس خاف الحلم يكبر. موته الحلم اللي كان قرب يعلم. لما خاف على قلب عشان يسلم، لما نور كل عتم الجوف مضل، خافوا منه لما صدقتوا السواق والدريس والمخريه. طب احكي لنا حكايه المظلومين. كانت بهيه. قول لنا عرفت ياسين. ما الحكايه هي كان ياسين فلاح عجيب، كان فقير بس كان شربان عفاف. عمر قلبه في يوم ما خاف، كان ولد رادع صحيح من صدر امه، وفي اوامر الحق كان فاس، مفيش جباري بس كان طيب وما بيعرفش يكره. اللي هاتيك القصور هو حر. كان فقير يا ولاد قوي، كان عطار بس كان عمال بيحلم يبقى عنده ولو قراب. بيقولوا ان ابوه كان عنده نص فدان، مات في السجن وياسين صغير. شد حيلك يا ياسين، الحكايه دي فات عليها زمان وشق، بس ابوك من يوم كان راجل بحق، كان بيعرف امتى يقدر يبقى لا، عشان كده كان لازم يموت، كان لازم يقتلوه. ومرت الايام تقيله والجبال، وياسين حموله كتيره ما تطيقهاش كمان. ينقل تلال الكبر يرجع بالتراب، ينقل تلال التبر يرجع بالتراب، وايه صبروا على ده ازاي؟ الحلم علم روحه تصبح متعفيه. الحلم عمر بنت عم بحلم منية النفس بهية، جنة القلب بهية. نادر عليا لو جيتي بيتي لاخرج معاكي لنخلتنا ليلاتي وافرجك على نجمة الخدرية. اما البنيه تقصد بهيه؟ ما كانش بين الصبايا زيها، كانت زي نور البدر وقت وحباب العين تراوي. كان كل شيء حامل بهية، المشن والسناد والحمام الله عليها. لما كانت تطرح شفايف الابتسام كانت بهيه ما تتوصفش بالكلام. مش هنفرح يا ابن عمي؟ لما تفرج يا بهية، وانت تفرج يا ابن عمي؟ لما يفرجها الكريم يا كريم. ومرت الايام طويل والبنايه في ابوها قلبها مستني ليلة. ننزل حنا بدر الطول نسقوا في فرحوا خطأ نور السما حكاوكي لما نجوم السما زفوكي زي ما زفوا مهبات العقول زي ما زفوا مهبات العقول. أما يابا شفت حلم غريب يخوف. خير يا بنتي؟ شفتني يا رب مرت ماشية يا أم البحر واسع زي غير خلق وهي هادية بحر مش هيقالوا قالوا ايه؟ عمالة أكتب. والمراكبي كان ياسين ماسك الدفتر ومتعصب بشاي، شالوا أحمر يا أم خالد يغدروا للدم يما. جت حمامة بيضة خالص وفوق راسي وحط. واحنا شفنا البريات اللي والريح جايه تجري زي وسط بيعوي زي اللي بالمركب ولا عين نفسي بصرخ يا ابن عمي يا ياسين. قالوا هو الناشبين اللي بيصرخ. لا وفوق راس الحمامه برضه خدت امي من النوم خايفه. لا حلو والله جميل معايا. خايفه يا امه من النوم. ليه؟ ده حتى يا بنتي متنصر لوحده. شايفه روحك راكبه مركب والمراكبي كان ياسين، يعني تحت روان واخدك يا عروسه للعريس. والحمامه البيضه طرحه بيضه يعني فرحه، والعريس فوق راسه شايف حاجه زي الشمس جايه زي ما نكون نطلع. طب قولي لي الريح دي يما تبقى ايه؟ تبقى لازم حاجه وحشه. قلبي حاسس يما حاسس عمره ما بيكتب عليا. يا عبيطه الريح بشاره حلوه جايه بتدق بالي. كل ليله يما بحلم بستحيني من زمان. ليه يا بنتي كلنا؟ كل ليله اقول بيعمل نفسي اصرخ من زمان. ايه يا بنتي كلنا؟ يما قولي لي ايه؟ يما خايفه تقولي ليه؟ برضه هرجع تاني اقول لك يا عبيطه الريح بشاره حلوه جايه تدق بالي. نفسي افرح يما
عمري ده ابن عمي وحلو عمري مفسرين. بكره هتعيشي في تبات ونبات. كل مره الريح بتاعته تبقى صفصف ولا قادره الريح بتاعته ولا ايه؟ بكره هتعيشي في فرح مفيش كده. يلا قولي وطمنيني. بكره تنسي كلنا. يلا من بقك لابواب السما. اما لو حته حشيش. ها يا فالح، الحشيش عايز فلوس. هي فين بس الفلوس؟ احنا لاقيين حتى ناكل. بس لو وفت فلوس. ايه ده كله ايه ده كله؟ هي كنت بحلم. هو حتى الحلم عيبه في البلد دي ولا ايه؟ اقعد واشرب يا ياسين. اشرب ايه؟ لما كان ادم وحواء من السما نازلين يا دوبك بالعيال، يا ترى كان في ساعتها بيه وباشا؟ قول ساعتها الارض كانت ملك مين؟ والمواسم ملك مين؟ يا ترى كان مين بيزرع؟ مين بيقلع؟ مين بيصحى من اذان الفجر يسال اللي نعتان للعيسى؟ مين كان بيلوي الدمعات وكانت الغيطان؟ الغلابه والثيابه. لا كانت من زمان الغلابه لما خمسه وللنعامه الكهرباء. ما تقولوا لنا يا مسلمين اللي هي برضه الجنه فيها كهرباء؟ وان ما كانش قولوا لنا بتنور بايه؟ كل شيء وارد بقرانك يا رب. طب قولوا لنا في انهي سوره؟ طمنونا امال يا هو. يا يتيم مالك كده؟ كلنا بناكل علق لما الجريد كان لحمنا. وانت من يوم الكلام خارج ريحه الرضا. انا مش فاهم ليه بنرضى السلده؟ نعمل ايه؟ حكم الارض. وليه؟ ليه ما نقدرش؟ اسكت يا ياسين. هو ماله ده؟ لا مالوش، تعبان شويه. كنت بحسب كلب ابن كلب. لو نكون يد واحده يا بلد. لو تكون كلمتنا واحده يا بلد. مرة واحدة شفت ماسك يد واحدة يوم ما نحلم الولد. يلي من أرضك وبلدك علموني الهنا.
ما تشوف عند اهلك. لما دم ياسين ندهني يومها لبيتي وقلتي النادي يهدى. والنهارده العمل ايه يا بلد؟ اسألي زمان الملاهي والأباين والعرية هيقولوا لك على الحقيقة. اسألوا زمان الملاهي والأباين والعليا هيقولوا لكم على الحقيقة. اسألي زمان الملاهي والأباين والعرية هيقولوا لك على الحقيقة. اسألوا زمان الملاهي والأباين والعليا هيقولوا لكم على الحقيقة. هيقولوا لك على الحقيقة. هيقولوا لكم على الحقيقة. هيقولوا لك على الحقيقة. هيقولوا لكم على الحقيقة. سامعة بهية الوهود أيوة سامعة يا ابن عم. جاي في ميعاده كمان. جاي يشقر على الحمام اللي عاش بس بيصحي جوايا حاجات كتيرة تانية مش قادر اقول. يا ابن عم لو تخبي عليا طب هتقول لمين؟ لو نسافر يا بهية، لو نسافر. فين نروح يا عيون بهي؟ لو نروح لبعيد بعيد بعد عين الشمس واكتر عن بلدنا. ليه تفضل الشر ليه؟ انت ما انتبهش بلدنا ولا ايه؟ طب ومين بس يحب العرب عربة واكتر كمان؟ على الاقل العربة بتشيل ولادها والبلد دي. فكر نقدر نفكر جواك يا ياسين. انت مش فاهمة حاجة. اسأل سراج الحمام ليه بترجع كل يوم؟ البلد دي يا بهية مش بلدنا. اسأل الأرض اللي بتقوتنا عايشين وبتقوينا ميتين. بلد البيه والباشا واللي زيهم. اسأل المية اللي ضحكتها وهي ماشية في العناية شتا. بلد العمدة ورضيشه اللي دايرين يهبشوا وينتشوا. اسأل المدنة والطابونة والنعورة والشوك. بلد حرباية كل يوم بتتلون على الكيف. اسأل العيون الطيبة. بلد اللي يدفع اكتر. يا ابن عم كل ده من فعل ابنك. كلنا يا ياسين غلابة ولله رحمن فوق ابن حق. سيبك انت دي كلها تخاريف. ياسين لا لا وألف لا. المرة دي يا ابني مش هيكفيهم ضرب جديد. طب هنعمل ايه يا عم؟ والله ما اعرف نعمل ايه. لينا رب. وليك يا ضابط المعارف. لينا رب. ورب ايه؟ فين الفكرة والعناية والنظام؟ يفضل ايه في الدنيا دي؟ لو خدوا مني بهية. القدر عايزها خدامة والقدر امره نافذ على رقاب الجميع. وحكم القدر مالوش خبر. يعني ايه حكم القدر؟ يعني ايه حكم القدر؟ هات الحلم بايديا. يقتل الحلم بايديه. اوعى تنسى مصير ابوه. ياخدوا مني في لحظة روحي ونور عينيا. ياخدوا منه في لحظة روح ونور عينيه. لا لا وألف لا. لا وانت لا. انا زيك. والجريد لو كان في لحمي زي ما حلاك في النجيل. والجديد لو كان في لحمه زي ما كان في النجيل. مش هياخدوها ولو حكمت هصور 100 دي. مش هياخدوها ولو حكمت هيصور 100 دي. صدقني النبادي عمرهم ما هيضربوه. يعني ايه لا يعملوه؟ هيقتلوه. كنت والله يا اخويا شاطر بس ديبك برضه اشطر. تاني يوم جالك مبكر قبل عين الشمس ما تبدل في كل وبعد حبه نزل الغير الديابه والكلاب. لعيون فارس المحارب وفي ايديه الحربات. بس وحيدة وكان كلامه الانتيابة راس براس. كنت والله يا اخويا شاطر مش هتاخدوها ولو هامت حرية. بس ديبك برضه اشطر. ضغطوا في فاضي عيار لم يخاف. تاني يوم جالك مبكر قبل عين الشمس ما تبدل في كل. مش هنخرى مجرمين والله ده يوم الحساب. مين هيرحم يومها مين؟ والفوارس من القطار اتسرسبوا وقفوا كتف في كتف جنب ياسين تمام. الكلاب هيقوا عليهم. اخو في الفاضي يا يابا. ثم ثالث ثم رابع بس في الميان مصاب. وساعتها من شعاب الارض قامت. اللي فات حسبوها مات. المناجل والشراشر. الكلاب فتحوا الرصاص والرصاص كان موت ومات. بس صوت الكفر فاق صوت البنات. كان معاهم 100 ياسين والنيران هبت على راس الكبير. والكتاب كانت شايله من مات. لاجل يروي الارض دمه الا الريح جايه تجري زي يكون مسؤول بيان. كانت صحيح الريحه عاديه يا بهية تقلب المركب ولاقي نفسي بين الموت وبصرخ. ابن عمي يا ياسين. يا عبيطة ريح بشارة
حلوة جاية تقبل. مش هنفرح يا ابن عمي؟ لما تفرج يا بهي. وانت تفرج يا ابن عمي؟ لما يفرجها الكريم. يا سيد! ده ما كانش منديل دخل، ده كان شال ونكتب فيه رصاص. تبقى تتوصب ياسين. ده ياسين ابني يا اخوي، وفي عليا راح يكون. وعد تبقى بهية ليه. هو ليها وهي ليه. جت الحمامة بيضة خالص، زي كبشة قطن فوق راسه وحط. فين عريسك يا بهية؟ راح بعيد. وفوق راسه الحمامة برضه حطت. راح لوحده. ودي وحدك تحت ظل النخلتين. يا بهية ما تقولي لنا انت مستنية مين؟ يا بهية اللي مات عمره ما يرجع. في كل الدنيا يرجع بالسما. يا بهية الحلم مات. الفضول ما تموتش لما بتندفن. لما يعلم انك بترجع تتولد. يمكن ياسين يرجع بلدنا بالسلام. يا فراشة أو يمامة أو حمامة ثم يبطين شرائي، يبقى لازم يجي تاني في السواد. لما يحمي الأنحراسه يبقى لازم يجي عايزة كل ناسه. لما يحني الحنين يبقى لازم يجي تحت ظل النخلتين. بس لازم يوم هيجي. أيوه لازم يوم هيجي. الهشوش اسمه النحيل. ولا تحلموش بالمستحيل. مهما المدى أكثر جناح النحل لحظة. مهما المدى أكثر جناح النحل لحظة. يا معدي عليك يا بلدنا العبور. أداني الدور يرمح في البطان. زي فارس وحصان. يا ترى كم مرة عدى؟ يا ترى كم مرة صفر؟ بيسألوها هي عارفة. هي مين؟ العروسة اللي واقفة من سنين تحت ظل النخلتين. مستحيل. هو ايه المستحيل؟ ما تقول لهم يا بهية، دول مرضك أهل بلد. مش بإيدي اللي حصل، هو حد بإيده حاجة. المهم ازاي حصل؟ يعني امتى وفين وليه؟ كنت باجي كل يوم للنخلتين. كل يوم؟ زي ما بيجي العبور. كنا نتقابل هنا وكان بيسأل كل مرة عن ياسين. وانت تحكي له الحكاية. بس مرة عادة ساكت، قلت مالي مش عوايد. تبقى سهوة ولا نسوة؟ يانا ما لا ينسى برضه. لا ده كان زعلان. اصلي مرة جيت هنا متأخر. مرة بس؟ مرتين. لا 3. لا كتير بس مش فاكرة كام. يبقى عنده حق يزعل. والغريبة ان القطر بدأ يخلف ميعاده وهو راح. مرة يتأخر شوية، تبقى مرة شويتين، بس لازم كان بيجي كل مرة. كان مواظب وانتي اللي ما كنتيش مواظبة. لقيتني باجي يوم وما جيش يومين. واليومين يبقوا 3.
والثلاثة يبقوا جمعة. والشهور تصبح سنين. مين يا عالم كان يصدق؟ كنا دايما جنب بعض تحت ظل النخلتين. اني هتفوت السنين واني حتى مش هزوره مرة واحدة في السنة. يا بهية، الحقيقة أفهم اللي مات. اللي ماتوا ألف رحمة ونور عليهم، إنما إحنا الدور عليهم، يعني نرحم نفسنا. عنده حق، بس لازم نعرف هو مين. ده أمين العباسجي في الوابور. وابور الكفيل. طب وايه جابه هنا؟ قول لنا ايه اللي جابك؟ كنت فايت على الطرق بصدفة وسمعت العديد. قلت صدفة؟ أيوة صدفة. انت يا اسطى مين بداية؟ الله الله الله، إيه لزوم الكلام ده هنا؟ انت بطلت الوابور بقى من النهارده. برضه صدفة؟ أيوة صدفة. يا ترى بطلته مرة قبل كده؟ أيوة مرة. يا مين قول الحقيقة. عاوزين إيه ما تخلصوني؟ قول لنا كم مرة واخلص. كل مرة يوم خميس، يوم زيارة الميتين، مش كده؟ أيوة أيوة. يبقى صدفة يا أمين ولا حب؟ وانت عارفة ان هيفوت في الميعاد على الطرق؟ أيوة عارفة. يعني يا اسطى ايه مواظب؟ يا بهية، هتاخدي إيه من عادة الطرق دي؟ قومي أحسن باليمين والشمال. حلو والحكاية دي بقالها قد ايه؟ ابتدت لما الوابور ابتدى يخلف معانا. يعني مش لما ابتديت اللي فيه. كان ورايا ايه يوميها؟ كان ورايا طحين. والوابور عدى يومها ما لقيتيش. معلش المهم يا جماعة مش كده، الحكاية ما ابتدتش في الوابور يوم ما كانت جاية تطحن، دي ابتدت في المحكمة. أيوة، وأنا قاعد جنب أبوها في الرقص بعد ما مات حسين. اسكت يا أمين، برضه عيب. طب يقولوا عني ايه؟ يقولوا اللي يقولوه. يا ندامة، والله كانوا ياكلوا وشي. يعني هتعيشي كده؟ اسمتي. ده انت لسه صغيرة قدامك شبابي، وانا رايدك يا بهية، وانت عارفة. قولي ايوه يا بهية. واللي لسه دمه سخن هو مين؟ هو مين؟ اسألي عنه الديابة، اسألي عنه الحكاوي راح تجاوبك. كان جدع. ايوه فعلا. بس ما يموت في الزمان ده الا الجدع. طب ما في جدعان كتير واللي عايشين مش شويه، ما احنا اهو. هو يوم كان لوحده؟ ما تقولي لهم كنت فين انا ساعتها؟ ما انت عارفه كنت جنبه. ايوه فاكره، والرصاص زي المطر. جت رصاصة في شارع يوم ما شلته فوق كتافي، برضه كان جايز يشيله. والهجانة مدينة البلد، والميات في كل ناحية عمالة تكتر. ياللي ما فرحتيش يا بنتي، ياللي بختك مالي ومالي البخت جنبي. كنت فين يا ابو بهية؟ كنت فوق عند الحمام، اخو كان لازم يبات. وانت يا بهية ما بيتوش النهارده؟ النهارده وبس، امبارح واول، كل يوم الشهيد. يعني من يوم الشهيد الحمام يومها طفش، اصل بيخاف من الرصاص قد ما يحب الوطن. قد ايه كان الحمام بيحب صوتها. غني يا بهية، يا غنى تحرم على الطير الجريح اللي راح في الريح وليف. حكيتي الحلم لامك؟ قالت لك يا عبيطة الريح بشارة، حلوة جاية لقدامك. كده ضحكت عليك زي ما ضحكت عليك المجارية قبلها. كله كده. كداب يا ودع، وانت ياما كنت بتكدبي، حتى قلبي كان بيكذب. لما صدق ان هو من يومها حرمت تحكي لي اي حاجه. من يومها بطلت تحلم يبوظ. لا بتحلم كل سنه تبقى احلى من حياتك، زي ما تكون مش معاك. يا ترى بتفرح في ايه؟ اساليها يا ندامه. والله قلبي ما يطوعني، انا ليا غيرها مين؟ ننسى ريحك او نخمن يا ترى دلوقتي بتفكر في مين؟ هي ياسين ولا فهيم؟ هو انتوا برضه عارفين حكايته؟ احنا تخفى علينا حاجة. ما انت عارفه. ايوه عارفه من زمان لما جه يخطب بهي ووافقتي. ما انتوا عارفين اني يعني نفسي افرح بيها، بس رايي مش كفايه. مش كفايه ازاي يا خالي؟
روح لابوها. ايوه بس الكلمه برضه كلمتك. يعني لو صوتك معاه مش هيرفض. ربنا يتمم بخير. بالامانه تلمي شملي على الجنين. يا ما قولها ولاد حلال. بس ابوها كان بيرفض. اصل اخوه الف رحمه الله عليك. قبل ما يموت من زمان خد عليه العهد ما يجوز بهية بغير ياسين. الكلام ده كان زمان، انما احنا في النهارده. يعني ايه؟ يعني ياسين ومات. ما انا عارف انه مات. يعني تبقى البنت ما هياش من نصيبه ولا هو من نصيبها. برضه عارف. تبقى تتجوز بهية ابن الحلال. تبقى تتجوز امين. لا ما تتجوزش خالص. انا ما عنديش بهية لوحدها من غير ياسين، ولا عندي ياسين من غير بهية. طب وليه سبت البناية؟ يعني راح تدفنها حيه. لو ياخدها حد تاني ابقى بدفن اخويا مرتين، ابقى بدفن حتى اخويا مرتين، ابقى بدفن حتى بنتي، ابقى بدفن عمري كله. شوف مراتك عايزة ايه؟ عايزة اقول لك كلمتين بس خايفة. الحكايه يا هلال. ايوه انت عندك ولا عندي جنب هي؟ يا مدينة مخبرية. انت يا وليه يا حماتي والملا بتغني لسه عن بهية وعن ياسين. غنوا تعمل ايه الفاتو بقى البندقية؟ تعمل ايه؟ تعمل كتير. لو معاها حقوق كتير كان جميلة هتفوز كتير. والبنات كانت اختي كانت رصاصة شيله. اوعي تنسي يا بهية، افضلي مصلوبة قدامهم كده، خليكي مصلوبة قدامهم كده. كنت سرحانة في أمين مش كده؟ قولي ما تخافيش. قولي مش هنقول لابوك بس انت برضه نبقى بالنعم. السكوت عن البنات هو الرزق. ويا ترى متعودة تسكت كده ولا راضية بالجدع؟ إلا راضية. هو أنا معرفش بنتي؟ أنا بعرف شافها فين؟ هي يعني بتستخبى. كل واحد في البلد عارف ده هي تبقى مين. أيوه لكن شافها فين؟ عايز أعرف. في الوغول يوم ما كانت رايحة تسكت. أتاريني بقول لنفسي من زمان اللي بقينا خربانتها خد الحق. طب ودي وشي فين؟ هو في الشارع عارف. هو مش كلمها؟ مرة بس يا بهية؟ لا كتير. قالك ايه؟ انه طيب ايدي مني. وانت قلت له ايه؟ قلت له روح قول لابوي. نيموها بالبنات بس جاي الصحتان حد يعرف ربنا من عبده يرمي بس مش من عبده يرمي. والله طال الصبر بينا اللي يتعب يتغلب. دول بينيمونا كل يوم مش مغرب واللي يطلع بالغدار يبقى طالع القضا والكرابيج السوداني. يا رب نجي من المهالك احنا احسن حاجه نمشي. يا نيلو حد واخد من حاجه البلد همدت خلاص. بس هما في ايديهم بنادم انما احنا ايدينا فاضيه. لو في ايدك يدويه زي ايدك تبقى ماسك بندقيه. الكلام ده سمعته يا بس يا خساره
ملوش تأثير. هو يعني ياسين وغيره كسبوا ايه؟ كسبوا موتوا. مين يقول في الأمر مكسب؟ طب بنموت ونصحى ليه؟ اللي ماتوا ألف رحمة ونور عليهم. بس النتيجة اللي احنا فيه لسه فيه. يا أمين ما تروح لأبوها. رحت له مرة ورحت. روح له تاني هتلاقينا هناك معاه. ياما حاجات في الدنيا غريبة بنقول عنها مش معقول. هتحصل. نرجع تاني نقول معقولة. كمل الأول. قول له اتفضل. بس أنا عارف بنتي كويس. حد بيعرف نفسه كويس. لما هيعرف بنته كويس كنت قتلها، كنت أدفنها وفيها الروح. ما انت دافنها. بس الريح مش عايزة مقاومة. اللي يهاوي دي الريس. قصدكوا إيه؟ اوعى المركب تغرق منا. اللي بتلحق لازم تاجر. واللي التاجر لازم تهدي. يعني هيحصل. مين هيقول لي ده هي يومي؟ مين هيقول لي الحاجة يا ست؟ مين هيقول لك ده أنا جاي تخش يا جدي؟ مين رايحين عليك الدار؟ افتح بابك خلي الشمس تنور بيتك. طب وياسين؟ سمي حفيدك باسم ياسين. يبقى ياسين عايش مش ميت. افرح مرة في عمرك قبل ما يفرح فيك الموت. لسه هيفرح فيا الموت. ما فرح فيا وده اطلاق. خدهم مني اخويا وابني. افتح بابك. افتح كده يا عيني على الباب. قول له اتفضل. قول له موافق. قول له ما هي أمانة في إيدك. قول له هي تكون في عينيك. نعمل ايه؟ انتوا عايزين الصراحة؟ خلوا مايل من زمان. ليه ولا الشر؟ اسألوه. يا نادر روخي عرار الجوز بالدوكسي. اهو كل يوم بالشكل ده. تاخدي بق
ما انا شاربه منه بقالي كام سنه. ما تخافيش، ده صنف مضمون. حد طايل صنف مضمون زي ده؟ طب ده مشروب بلوك، سعد زغلول ألف رحمة ونور عليه، كان بيشرب منه دايما. كان بطل، بس يا خسارة. أنا أقدر روخي على قرع الجوز بنت أختي. بنت أختي قرع ما فيهاش ولا حتى شعرة. وطي صوتك يا أمينة، هتصحي ليه؟ وأنا ما صدقت إني نام. لا روخي على قرع الجوز بنت أختي. انت سكران ولا فايق؟ كان زمان يكون لي ناس مخططين، إنما دلوقتي كبير ما يكفينيش. تاخدوا بق؟ لا احنا ما بنشربش. ولازم مسؤولين. ما تقولولي حد فايق في الزمان ده؟ يعني بتفول لما تشرب؟ ايوه، وبتقلب معايا عكنان. يبقى ليه امال بتشرب؟ عايز انسى. تنسى؟ تنسى ايه؟ انا فاكر. افتكر. افتكر ايه؟ فكروني. قول لنا ازاي ابتديت تسكر وليه؟ ابدا مش عايزه شرح، عايزه ازازه زي دي. خد بق وانت تسكر. صعبه دي. هتصحي العيال وانا ما صدقت اني نام. احنا هنعيده تاني. يا ميل البختيان، كل يوم بالشكل ده. انا دب، يعني كلب جوه كامب الانجليز. كلب عايش جوه كامب الانجليز. لكن انت مالكش ذنب. ذنبك ايه؟ ذنبي ايه؟ ذنبي اني دب بهز ليه؟ لما سيدي يقول لي فين؟ يعني خد في ايده عظمه، بكره برضه يقول لي تاني، بس يومها مش هتكون في ايده عظمه، مطرح العظمه طبنجه بندقيه اي حاجه. تك رصاصه، تك يا دب. زي يومها اللي صحتي، اللي فرفر وانكف ولا حط منظر، واحنا واقفين حواليه زي الكلاب. واللي ناقص بس ننحس دم اخونا. احنا ليه بنموت كلاب؟ مش عشان بنعيش كلاب؟ افتكرت ياسين ساعتها، افتكرت هو متمرمغ في دمه يوم ما ضربه بالهجين، يوم ما كان الموت طوفان. صدقيني يا بهي، احنا لسه ما سيبناش بلدنا. احنا فيها، لسه فيها. واحنا محمد وبورسعيد. الرصاصة هي والزناد والبندقية والصباع اللي داس فوق زناد. هو بس ده كمان بيقول يا كلب، واللي في الكم انجليزي بيقول يا دب. تبقى صدفة ده صاحبك ولا ايه؟ زي ما تسميها سم. بس اللي فهمته يومها يعني ايه الموت زهاد. هو حاسس انه مذنب. طب وهو ذنبه ايه؟ ليه ساعتها فضلت ساكت؟ ليه بدل ما اطبق في ضمارة الانجليزي فضلت ساكت؟ كنت خايف؟ طب وجالي خوف ليه؟ قلبي كان زي الحديد. كان زمان. ليه إيه بقيت يا مين كمان؟ يبقى ليه امال سكت؟ ما تقوليش خايف عليك وعليان. في كتير زي ماتوا سابوا برضه وراهم عيال. ليه بقيت يا مين جبان؟ انا اقول لك ليه سكت؟ صوت غريب جوايا كان بيشلني. اطرش يا امين، انت مالك؟ يا امين خليك في حالك. يا امين كان غيرك اشهر. انت قد الانجليز؟ فين عراق؟ فين فريد؟ او حتى عبد الله النديم واللي بعده واللي بعده. سعد زغلول قالها كلمه حلوه، مفيش فايده وسكت. يبقى كفر، والحي ابقى من اللي مات. ياما جدعان ماتوا قبلك، بس ماتوا بايه حصر؟ ببلاش. امين يبقوا ماتوا ليه قوليه؟ انا لسه مش كفايه. يبقى ليه يا امين تموت؟ وكمان
كان في صوت جوايا اخر قال لي فكر يا مغفل، اللي ماتوا مغفلين كسبوا ايه؟ كلب حي احسن كتير من 7 ميت. انت مشتاقه لامك؟ ايوه. موت. هو ايه حكايه الموت معانا؟ كل حاجه فيها ريحه الموت كده. قال يا ابني حتى شوقنا شو بيموت. حبنا بنحب موت. كرهنا بنكره بموت. تبقى صدفه ولا عاده؟ ولا يبقى الموت ده لنا وزي ما بيحصل كمان في الحواديت. ينعرف حال البلد بين يوم وليله. زي مارد وانطلق من جوه امه. ولا بحر نايم بقاله كام سنه ومطبق على ريحه قويه. كل رجاله البلد شالوا السلاح، يطلعوا من بين عيالهم نص ليل، يرجعوا الشفاج والبيوت بتنام وتصحى على الرصاص وعلى اول الجناين. افتكرت يوم ما فرجني امين على البحر الابيض والكناري، وقعد يومها يحكي لي حاجات شايفه. زي ايه؟ الكلام ده يعني ايه؟ واللي فحكوا يبقى مين؟ واللي ماتوا جواه قد ايه؟ اللي يرجع هو الاخر مش فاكر. يبقى مين ده يا ترى؟ دي مصابة جاي تسأل عن راجلها. ما هو برضه زي جوزي عامل جوه جنب الانجليز. قلتي ايه؟ قلت والله يا اختي ما اعرف، بس هي مخولتني. اتاريهم سابوا جنب الانجليز. دي مصابة جاي تسأل عن جوزها. يا بنت الله هياخدها فين؟ الولية راح مات وليلتها ما نامتش. جوزها مات. ايوه قد جنبي زي ما مات يا سيدي. كان بيزحف على بطن المخازن الانجليز زي نمر والرصاص زي طوفان. شد حيله قالها كلمه وانكفى ما حط منطق. بس كان لازم نسيبه، لو قعدنا معاها نخلص. يعني كان لازم نسيبه، بس برضه خدنا ضهره من مخازن الانجليز. طب هو الواد انتوا لسه شفتوا حاجه؟ لسه ايه؟ انتوا ايه اللي في البلد؟ وصلي يا مولاد ولا اغسلي ولا اغسلي ولا اغسل ظهرنا. احلفوا يا ولاد بلدنا ما تديروا الرخايم بهرب. احلفوا يا ولاد بلدنا ما تديروا الرخايم بهرب. احلفوا يا ولاد بلدنا ما تديروا الرخايم بهرب. يما يا ام الدنيا يا نجومه يا مفعوله دايما في الظهور. لو ترحمي تطير المهاجر في الخريف، لو تسأليه ليه انكسر قلبه الضعيف، راح تعرفي انك سبب كل الدموع. مهما هنحلم في النقوش صعب الرجوع. لو ترحمي طير المهاجر من الخريف، لو تسألي انكسر قلبه الضعيف. لو ترحمي طير المهاجر من الخريف،
انا كل ما اقول التوبه يا ابوي ترميني المجادير. قلنا توبة والف توبة ورمسنا المجادير. لو تتوب المجادير كنا تخرج. هي مراكب رايحة فين؟ واخدة مين؟ جايبة مين؟ يا ترى المرة دي رسيت على فين؟ مركب القلب الحزين اللي كله جروح ولسه جروح صافي زي ما تكون الجروح بنت النهارده ولا رسي ولا ميل ولا نفست. يعني ايه؟ تفضلي مسكينة كده بالحياة؟ طب ده حتى يكون حرام. يا بهي الحي أبقى من اللي مات. اللي ماتوا ألف رحمة ونور عليهم، إنما إحنا الدور علينا، يعني نرحم نفسنا. عنده حق. قولي ايوه يا بهي، اعملي خاطر لشبت. متهيألي شفتك قبل كده. الكلام ده سمعته مرة واتقابلنا زمان ضروري، بس فين وازاي وامتى؟ أنا أقول لك بص ليه؟ راح تشوفي فيه ياسين، راح تشوفي في امين. في أوروبا حتى عبد الله نديم. احكي يا عطية. هنقوم مفيش الملك من البلد. والملك نازل وساب أهل الشنط. يعني لازم تكرمه. افتكر يا أبطال جلال الجناية تامة والموت سلام. كوبري عباس والرصاص. شدي حيلك يا عطية، الصباح فوق السباق. والبارودة معمرة، الملك قرب عليه. افتكر بالذات حريق القاهرة. الخيانة، العزومة الملكية اللي من دم الغلابة. السجون والمطار والسلام. شدي حيلك يا عطية. الصباح فوق الزناد. والبارودة معمرة، والملك قرب يطوف بينك وبينه متر واحد. نص متر. شبر واحد يا عطية. الملك هيعدي منك. اوعى اوعى يا عطية، حاجة عدي منك. الصباح فوق السنان والبارودة معمرة. والمدافع عاملة مولي. بس المولد صاحبه غايب. طلب المولد تضيع. يلا يلا يا عطية. ده بهية وانت ليها. بس مهرك يا بهية مش بإيد. الملك عزاك خلاص. لسه برضك ما فاتش. الصباح فوق الزناد. والبارودة معمرة. ورصاصة تقرب الطير البعيد. وانت بالتنشيط عالي. اضرب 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 يا عطية. ليه ما دوستش على السنان؟ كان باقي له لسه عمر. قول انكتب له عمر تاني. على ايدك. طب قولوا لي ليه عرابي ما كانش خلص على الخديوي؟ ليه يضيع ألف فرصة؟ ليه ما دوستش على السنان؟ ليه عمر بكرم يولي المرموطي على البلد ويولي هو؟ ليه ما دوستش على السنان؟ كل واحد فيكم كان معاه البندقية، بس كان مستني عطية هو اللي يضرب. القضية مش في سين من ناس وصار، القضية ان اللي يزرع غيره بيلم الحصاد. كل واحد فيكم كان قادر يدوس على الزناد، بس كان قادر ياسين او امين او عطية. حقيقة من زمان قالها التاريخ، هي دي يا ولاد بعض. ألف لعنة وألف لعنة. البطل عمره ما كان واحد وحيد، البطل أمة و100 مليون شهيد. رجل حفنة من تراب يموت شهيد. كل كلمة من كلامك يا ابني صح. ادعوا ادعوا يا اخواني عشان تنشف دماغهم. طول عمرنا نستنى ياسين او امين او عرابي، ولما يجي يبقى لازم ينقتل. نستنى غيره يجي وينقتل. ايوه لازم ينقتل. ألف لعنة وألف لعنة على كل من تذكر حين الأحزان وجعنا، على كل سامع شكونا وقال مستمعنا، على كل من شاف دمعنا وما فهمش معنا، على كل ايد بتذلنا بلقمة شبعنا، على كل غربة تلمنا وترفض رجوعنا، وفي كل قلب بيقسى طاغة. ألف لعنة ألف طعم. هي دي يومنا